السلام يا اخوان، نتمنى كلشي يكون بخير وكلشي هو هذاك. مبروك ومبروك المنتخب المغربي، مبروك. اقسم بالله العلي العظيم صدمة وصدمة ديال بصح. انا ما عرفتش كيفاش نقول. الا قلت لكم لحد الان انا ما مصدقش بلي حنا ربحنا ذاك الكاس. الا قلت لكم انا كنت جالس في القهوه، جالس في المقهى ومصدوم. مولفين حنا كنكونوا جالسين وعلى الضغوطات ومعصبين، وترى واحد المباراة دازت يا سلام سلم. المهم غنشوفوا شي ردة الفعل اللي بزاف ديال بزاف، يعني الناس ملي سالا الماتش خرجوا يحتفلوا، وحنا غنشوفوا ديك الفيديوهات وغنحتفلوا معاهم هنايا. ما عليك دير abonner، خلينا تعليق، partager لنا الفيديوهات. ما عرفتش هاد القناة في البداية ملي درناها، يعني كان عندنا مثلا 3 ديال abonnés، 4 ديال abonnés، كان عندنا تفاعل كثير، يعني كاين الفيديوهات اللي ضرب 4000 مشاهده، ودابا تقريبا شي سيمانه الفيديوهات على الله ضرب 50 مشاهده. اللي معنا هنا خلي تعليق، ما تخسر حاجة، كتب تعليق دابا، كتب لي واحد وشو هادو باش محتفلين. هادو مع 3 ديال الليل. سير سيدي سير، شفتي الاحتفالات عندنا كي دايرين. قال لك الصحة كاين والمونديال كاين. ان شاء الله باذن الله المونديال كاين، وان شاء الله باذن الله تخيلوا معايا كاس العالم اللي غيتلعب في امريكا نجيبوه. تخيل معايا راه كلشي ممكن دابا ولا. واش كاين شي واحد كيتوقع باللي حنا هاد الكاس كنا غناخدوه؟ وخصوصا يعني مع من طحنا هنا، طحنا مع الفراقي الواعرين، ها اسبانيا، المهم مع الفراقي الزوينين. الشعب كيعرف يعيش الفرحة. ترى والله ما تلقى فحال هاد الشعب، والناس كيحسدونا كيحسدونا وكيحسدونا ديال بصح، حيتاش حنا راه بزاف ديال بزاف. تخيل معايا لو كانت تلعب المباراة مع ديك مثلا 4 ديال العشية، 5 ديال العشية، وا سلام ثم يا سلام، شنو غتشوفوا؟ مول الكاميو. والله الا مول الكاميو علام وعلام ديال بصح. النشاط ما كاينش شي واحد يبقى ناعس، كلشي خاصو يفيق. وربحنا كاس العالم وبقى ناعس صاحبي، ما حشوماش عليك. وتكتب لي في التعاليق راه حكاره انت زليجي. كنعرف هاد القجع هذا مالك اصاحبي؟ اش جابوا العالم كرة القدم بعد تحية القجع شنو لكم جابوا؟ طبعا خوتي المغاربة. هذا على فيق من الناس دابا هاد واقيلا. القجع اش علاقته بكرة القدم؟ ها كيفاش حتى تسلط على راس زعما الجامعة الملكية؟ مالو دار مع محمر الليل ولا هذا كيفاش؟ الجامعة الملكية لكرة القدم جامعة عندها وضع حساس واش دار محمر الليل ولا ما كيفاش؟ عرفناه بادو زكي دا كرة ذهبية، ولا مثلا تيمومي دا كرة ذهبية مثلا، ولا مثلا عرفناه مثلا شي واحد كان لاعب نقولوا بحال مثلا بن مبارك، ولا مثلا خريج شي مدرسة في أوروبا جايب لنا شي أطروحة في الرياضة وقرا بزاف وغيطول كرة القدم. هذا غير كان مقلق على القشع وصافي عليه كان دار هذا الفيديو. بالنسبة لهذا الفيديو راه قديم وقديم ديال بصح على ما أظن، يعني باينة قديم. وبالنسبة للقجع راه تبارك الله، راه تبارك الله، راه ما تلقى ما تقول شنو غتقول. راه القجع في الميدان ديال الكرة راه خدام ديال بصح وعاطي فيها بزاف، يعني وكاين نتائج وكاين بزاف ديال الامور. ها هي الفيفا كاينه في الرباط، ها هو الكاف، بزاف ديال الامور اللي ولاو. بحال مثلا المغرب شحال هادي كتلعب في الكاف كنا محقورين، يعني ما كان عندك حتى شي هاد اش كيتسمى هذاك، يعني شي لعيبة في البيروات ديال الكاف ما كان عندنا حتى شي حد. جا القجع ولا كلشي في الكاف، ولا الكاف ديال المغرب. عندك تشوفني المرأة أو ماشي غتشوفك على المرأة يسير. مرفوع علينا القلم دابا يا راه بنادم كيحتفل اصاحبي، عادي عادي، يشوفك اللي يشوفك، يشوفك حتى المغرب كامل عادي، راه ماشي مشكل، كلشي زين، ربحنا. حتى والله الا الشعب ناشط وناشط ديال بصح، ها هما وقفوا في وسط الطريق وناشطين، ورغم ذلك هذوك اللي موقفين اليوم راه شمو الهوندا حتى هو كيشطح. سيمانة سلخنا وتسلخنا وتصالحنا. والله البوليس راه سطيناهم سطيناهم ديال بصح، بنادم ما بقى فاهم حتى حاجه. ها هو كان خرج بزهر ولا كيجيه الورد، ولاو دابا الاحتفالات، وحتى والله الى 2025 وراه بزاف ديال بزاف، ونتمناو ما تساليش، مازال كاين مفاجآت. عرفتوا راه كاين واحد المفاجاة اللي كبيرة وكبيره ديال بصح، هي ديال الصحراء المغربية ان شاء الله باذن الله، وغنرجعوا للصحراء الشرقيه. طنجة مع 3 ديال الصباح، وشوف يا سلام يا سلام، انها المغرب يا الساده، انهم الاسود. هاد الناس كلهم كانوا سهرانين والمغرب كامل كان سهران، راه ما يمكنش شي واحد يكون كان ناعس، اللي كان ناعس يكون هذاك شي واحد مريض مسكين، الله يشافيه ويعافيه. شفتي الحماس شنو كيدير في الناس؟ الحماس كينسى كلشي. اشوف العراسات الملاح، هادو هما العراسات الملاح وصافي. المهم اي واحد بقى معنا حتى لهنايا يدعي مع هاد الناس ويتمنى لهم التيسير والزواج يكون مزيان وصالح، وهو هذاك ان شاء الله باذن الله، وباينه غيكون مزيان. عرفتي علاش؟ حيت تخيل معايا نهار ديال العرس ورابح المنتخب كاس العالم و2-0 بزاف. وزيد هاتي ما فهمتش، هذا مول الموطور لابس تريكو تاع المغرب، في الجزائر لابس تريكو تاع المغرب، انا والله ما فهمت. المغرب Maroc، ترى المغرب والله الا غتسطيكم بالله، اقسم بالله ما نلبس تريكوهم لو كان. قال لك اقسم بالله ما نلبس القميص ديالهم واخا لو كان. مازال ما شفتو والو، هذه غير البداية ومازال مازال غتلقى الجزائر كلشي لاباس، او دينا الجزائر ولا العالم كامل غادي يولي لابس هذيك التونيات تاعنا. فحال ما دابا شحال هذه كانوا الناس كيلبسوا هذيك التونيات ديال البرازيل، يعني كانت البرازيل شي حاجة واعرة ديال بصح، ديال ايطاليا، دابا غيولي ديال المروك، يعني غتلقى العالم كامل لابس لك المروك، وانت اللي كدوي حتى انت غتلقاك لابس ديال المروك وكتفتخر به، كتبين باللي راسك زعما انت راه مروكي. هاك الاحتفالات الملاح، احتفال حلال طيبان. هذا هو الاحتفال الحلال والطيب يعني. الله يخلينا ديما فرحانين. يعقوب من الجزائر، اكبر قمعه في التاريخ الجزائري. السلام عليكم. وعليك السلام. استاذ صالح، أيوة. اعطيني فرصة كما عطيتهم فرصة المغاربة، ديما تعطيهم حتى يشبعوا، هما يشبعوا باش تقص عليهم. شكرا لك يعقوب، شكرا لك. لن اعطيك ولا ربع دقيقة لانك بدات بداية فيها عدم احترام لمقدم البرنامج ولاهلك المغاربة. شكرا لك. عندما تحترم نفسك وتحترم البرنامج ساعطيك فرصة اكثر من اي مغربي. شكرا لك. هذا المنطق العقيم اللي تتحدث به عزيزي لا يليق حتى بالمقاهي. المغاربة شو اكلوا لك؟ اكلوا لك الزرع. والله الا كاين شي نوع اللي بحال هكا راه كتظن بحال المغرب مع شنو داير ليه، بحال مثلا هذوك السياسيين بحال غسلوا لهم الدماغ ديالهم ودخلوا لهم الدماغ ديالهم شي لعبه المروك شي حاجة خايبة. هما المروك راه خوتكم في الاسلام وفي الدين وفي اي حاجة، والا لقيتونا حنا كنديروا هاد الفيديوهات حنا غير كنضحكوا مع بعضياتنا وصافي، هادشي اللي كاين، ما عندنا لا حقد اتجاهكم لا حتى حاجة. وتحياتي للمغاربة والجزائريين وكاع الامة العربية، وشكرا كاع الناس اللي كيتبعونا وخلاونا تعليق وخلي اي حاجة. المهم اللي بقى معنا حتى دابا دير abonner، ما تخسر حتى حاجة صاحبي، مازال ما درتيش abonner ديرها. حنا الله عندنا 200 ولا 150 ولا شي حاجة، تدير لنا هذيك abonner صاحبي. واش بغيتيني نخرج لك من التليفون ولا كيفاش؟ خلي معك واحد التعليق. يلا مع السلامة.